من فترة ظهر قدامي فيديوهات لمحمود داوود ومعاذ عليان وهم صغيرين. طبعا اللي ما يعرفش واللي يعرف، فأنا من أعوان محمود داوود ومن أعوان، ده أنا أعوان. أنا كل حاجة محمود داوود ومعاذ عليان. تمام. ف من فترة ظهر قدامي فيديوهات ليهم وهم صغيرين قوي، فيديوهات باين كان مكتوب عليها مش عارفة اللي هو 2009 2011 حاجة كده. طبعا كنت طفلة جدا وقتها يعني، بس من فترة بقى ظهر لي الفيديوهات بتاعتهم دي وهم في مناظرات وبيتكلموا في مقارنات الأديان. دي الحاجة اللي حسيتني، عارفين لما مثلا محمود داود اللي متابعين اوقات كده مثلا يحط الكاب على دماغه او يعمل اي حاجة كده ويكون بيتحاور مع حد قوي جدا. تمام. فهو اصلا يعني هو مش هنا. الفيديوهات دي اثبتت لي ان هم فعلا، هو بجد يعني طبعا استاذ واستاذه يعني اكيد اساتذه في مجالهم هم، ان هم وهم بجد بيتكلموا مع اي حد في اي دين او اي فكره كانت حتى لو في الاسلام. هو بجد اصلا، بجد هو مش بس حافظ الكلام ده، ده هو حافظ وبيتكلم الكلام وفاهم الكلام وعارف اصل الكلام واسباب الكلام. هو اصلا مش هنا. عارفه مثلا ما يكون في حد يعني طباخ مثلا، فتقول له اشرح لي اعمل فول ازاي او اعمل كوبايه قهوه ازاي، هو بالنسبه له حطي قهوه وكده، فهو بيتكلم كده. ده الفيديوهات دي وهم صغيرين جدا كده. فهمتني بجد هم كانوا فين وبقوا فين. عشان كده محمود داوود ومعاذ عليان اما بيحصل ايه، هي دي الفكره الجديده اللي انت اللي انت طالع تقولها يعني. صراحه اتبسطت جدا لما شفت الفيديوهات بتاعتهم دي، وبقيت يعني حاسه اللي هو اوقات انا بكون بسمعهم مثلا في لايفات او فيديوهات واللي بيناقشهم يبتدي يعصب. كنت بقول لكم واللي يناقشهم يبتدي يعصبني انا او احس اللي هو يعني ايه الغباء ده او ليه بتتكلم بالشكل ده او كده. والاقي بقى هم عن النقيض يعني بيضحكوا مثلا. اهو او بيردوا رد فعل انا بجد حاسه ان هو رد فعل ضعيف جدا عن اللي انا متوقعاه. فالاقي بقى الفيديوهات بتاعت زمان دي اللي هو كانهم بجد كانهم بيقلبوا شويه شاي في ميه. بجد. ودي طبعا رساله مني لكل حد مش ما يعرفش اصلا مين محمود داوود ومعز زين. طبعا هم ناس توب التوب. you should to follow him, follow them. لازم تتابعوهم، مش لازم فزلكة دلوقتي، لانهم بجد هيفتحوا عينيكي على حاجات كتير قوي اذا كانت في الاسلام او بره الاسلام يعني. بجد هيفتحوا عينيكي على حاجات كتير قوي انتي محتاجة عينيك تفتح عليها.